أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحان الله سبحان الله. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا. الله الله سبحان الله سبحان الله. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. سبحان الله سبحان الله. الله الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين. سبحان الله سبحان الله. الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. سبحان الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا سبحان الله سبحان الله سبحان الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
سبحان الله الله سبحان الله سبحان الله مرحبا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. سبحان الله الله. فأما اليتيم فلا تقهر. سبحان الله. وأما السائل فلا تنهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما السائل فلا تنهر. سبحان الله. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.